أهلا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. في الحلقة الماضية تحدثنا عن الفعل، خاصة عن جذر الفعل بأنواعه المختلفة، وأود أن قبل ما أبدأ الحلقة هذه أن أنوه على خطأ وقع عندما نزلت الشريط السابق، الحلقة السابقة إلى اليوتيوب. بدلا من الحلقة السابعة كتبت حلقة الثامنة، صار هذا خطأ في الترقيم الحلقة، فهي طبعا كانت حلقة السابعة وهذه راح تكون الحلقة الثامنة. المهم اليوم راح نبدأ نتحدث عن أنواع الفعل أتشي تسعرانا the kinds of the verb. أعني بها أفعال فعل المتعدي وفعل اللازم، المتعدي واللازم. الفعل المتعدي سعرانا مشنيانا transitive verb هو الفعل الذي يقع تأثيره على آخر خارجا عن الفاعل والذي يسمى بالمفعول. يعني تأثير الفعل هذا ما يقع على الشخص نفسه، إنما يتعدى إلى شخص آخر، والذي يسميه مفعول الآخر. أمثلة عندنا فعل آخل، ماخي، شاتي، شاقل، هاي كلها أفعال متعدية، يعني لها مفعول، يعني تأثيرها يقع على آخر خارج الفاعل. فنقول مثلا سرغون خل خابوشة، سرغون أكل تفاحة، نينوس مخيلة الكلبة، نينوس ضرب الكلب. مرتا اشتيلة خمرة، مرتا شربت الخمر. صمخة شقل قرطيسة، صمخة اسم أحد أبنائي هو صمخة، والذي يقابله بالعربي ضياء. صمخة شقل قرطيسة، صمخة أخذ شهادة جامعية وغيرها. فإن سرغون ونينوس ومرتا وصمخة هي فواعيل، وأما خبوشة وكلبة وخمرة وقرطيسة فهي مفاعيل طبعا. فلهذا يسمى فعل متعدي سعرانة مشنيانة، يعني أو الفعل الذي ينتقل مفعوله إلى آخر. والنوع الثاني هو الفعل اللازم سعرانة دويقة intransitive verb، هو الفعل الذي تأثيره يقع على الفاعل نفسه ولا يخرج خارجا عنه، لذا فليس له مفعول. مثل عندنا أمثلة دامخ، شاله، همزم. ينام، يسكت، ويهدأ، وهمزم يتكلم. فنقول سرغون دمخلي تم البشاطة أسرة، سرغون نام البارحة الساعة 10، هو نام. تلميذ شليلون إيمندور ملبانل آوانا، التلاميذ سكتوا عندما دخل المعلم إلى الصف. ملبانا هم زملة بتأن قايوتد للشانة يمة. المعلم تكلم عن ضرورة لغة الأم، عن ضرورة لغة الأم. أوكي. الآن نأتي إلى عندنا شيء تحويل الفعل اللازم إلى المتعدي. هناك بعض الأفعال اللي هي لازمة ممكن أن نحولها تصير متعدية. مثلا عندنا يمكننا تحويل الفعل اللازم إلى المتعدي عن طريق كيف؟ عن طريق إدخال ميم مفتوحة، ميم مع فتحة، بتاخة، ميم أبو البتاخة في بدايته مع تسكين حرفه الأول. واعلم أيها القارئ الكريم أن بإمكاننا عمل هذا مع الأفعال الثلاثية فقط، بس الثلاثية، الجذر الثلاثي فقط، أما الرباعية ما ممكن نعمل العملية هذه. وهذا النوع من الأفعال تسمى بالأفعال السببية سعرانة التاية، causative verb. أيضا هناك بالإنجليزي نوع من هذا الشيء causative verb. أمثلة مدمخ من دامخ قلنا فعل لازم هو ينام، مدمخ ينوم، حتى بالعربية موجود هالشيء هذا، يصير مدمخ ينوم. شو عملنا؟ ايش عملنا؟ ادخلنا هذه ميم معها حركة بتاخة
إلى الفعل في مقدمة الفعل، مثل prefix مثلا. مرخط من راخط، راخط يعني يركض، مرخط يصير يركض، جعله يركض يعني سبب له أن يركض. أوكي. خادر، خادر عفوا نجي هون، راخت. منبل من نابل، منبل من نابل، نابل يقع، منبل يوقع، يوقع بإدخال هذه الميم ذات حركة بتاخة، يتحول هذا الفعل اللازم إلى متعدي طبعا. مرئش من رائش، رائش يعني يستيقظ، مرئش يوقظ، يوقظه، يجعله يستيقظ. مطري من طاري، طاري يسوق، مطري يسوق، يجعله أن يسوق. أوكي. مغدر من خاضر، خاضر يعني يتجول، يجعله أن يتجول، مغدر. مدرس من دارس، دارس يعني يستقيم، مدرس يجعله أن يستقيم، يقومه يعني يقومه. أوكي. واعلم أنني أكتب هذا الفعل تحت أصله اللازم في نفس الخانة بقائمة الأفعال الموجودة في الفصلين الثاني عشر والثالث عشر. الفصلين الأخيرين الثاني عشر والثالث عشر هي راح نشوفها بعدين، بها كل الأفعال بمختلف أنواعها، وأيضا مع مشتقاتها، جذرها ومشتقاتها مع صيغة الأمر فيها. فأنا أكتبها هذه الأفعال السببية هذه تحت نفس الفعل الأصلي بتاعها، يعني اللازم بتاعها اللي هي جعلتها يكون متعدي، أكتبها معاها تحت في نفس الخانة تحتها مع كل مشتقاتها وصيغة الأمر فقط في الفصلين الثاني عشر والثالث عشر. نأتي إلى موضوع آخر للفعل وهو صيغ الفعل. زناه تسعرانه بالإنجليزي the voices، وهي يعني المبني للمعلوم والمجهول والأمر، المعلوم والمجهول والأمر. ويدعى كذلك الفعل المبني للمعلوم، وهي تلك الصيغة التي فيها يشير الفعل إلى فاعله، ويكون فيها الفاعل ظاهرا ومعلوما، ظاهر ومعلوم. الفعل اللي بيها الفاعل يكون معلوم ظاهر، أيوة، أي صيغة الفعل المبني للمعلوم، أو صيغة الفعل الفاعل، صيغة الفاعل أيضا نسميها الفاعل أو مبني للمعلوم. أمثلة: كاتب يكتب، معروفة، يكتب هو يكتب. قارئ، آخل، شاقل، ماخي، هير، مودة، مقرط، آتي، زاون. يكتب، يقرأ، يأكل، يأخذ، يضرب، يساعد، يعترف، يقص، ويأتي، ويشتري. أوكي. صيغة المفعول أو المبني للمجهول، وهي صيغة، أو بالإنجليزي passive voice، وهي الصيغة التي فيها يشير الفعل إلى الذي عليه يقع تأثيره، أي إلى المفعول، أما الفاعل فيكون مستتر. وهذا الفعل في اللغة الآشورية المعاصرة هو مركب، هاي المهم، باللغة الآشورية هي مركب، بالعربي لا. مثلا بالعربي ممكن أن نضم الحرف الأول فيه، مثلا أخذ، أخذ، بالعربي لا، يصير هو مجهول، أخذ، أخذ. باللغة الآثورية مركب دائما، هذا الفعل يركب من إيش؟ يركب من فعل مساعد والفعل الرئيسي. والمساعد، الفعل المساعد دائما يكون فعل بائش، بائش إذا ترجمنا العربي حرفيا يعني يبقى، يبقى أو يظل. بائش مصرف، هذا الفعل المساعد يصرف حسب الزمان والفاعل، الزمن والشخص القائم به، يعني تصريف بالأزمنة المختلفة. أما الثاني الفعل الرئيسي يعني فيكون دائما في حالة اسم المفعول، في حالة اسم المفعول. مثال:
بشلكتيوة كتولة كتبة. بشلكتيوة كتبة. بشلكتيوة يعني بقى مكتوب، صار مكتوب. هو هيك المبني للمجهول نعملها أيضا بهالطريقة. فعل مساعد بايش مصرف حسب الزمان مع الفعل الرئيسي بصيغة المفعول كتيوة. كاتو كتيوة. بشلا مرقشة. أوقظنا أو استيقظنا. بشلا صرنا مستيقظين يعني أيقظونا أيقظنا مبني المجهول. بشلخ قيرة. قدرت. قدرت احترمت. بشلخ قيرة أنت صرت مقدرا. بالضبط لو ترجمها حرفيا صرت مقدرا أو محترما. أيوة. بشلون تشيدة. دعوا هم. دعوا بشلون هم صاروا مدعوين. بالضبط هذه حرفيا صاروا مدعوين. أي دعوا. دعوا أو دعيوا. كتب استيقظ قدر دعي. أوكي. في اللوح التالي نعطي أمثلة على كلتا الصيغتين. نخليها الأفعال هاي بالصيغتين في جميع الأزمنة. سرجون كتول غداء جرت. سرجون أو سرجون. سرجون كتب رسالة. هاي معلوم مبني المعلوم. بالمجهول يصير صيغة المجهول غداء جرتا بشلك توتا. رسالة كتبت. رسالة كتبت بين قوسين بيت سرجون من قبل سرجون. رسالة كتبت. صمخة كآخل نونة. صمخة يأكل. عفوا هون غلط صار يأكل. صمخة يأكل. يأكل. يأكل السمك. كآخل نونة يأكل السمك. صمخة اسم أحد أبنائي اسمه صمخة. نونا المجهول بتاعه يصير نونا كي بيشة خلطة. السمك يؤكل. يؤكل من قبل صمخ. السمك يؤكل معنا سواء أيضا يؤكل مؤكلا. يؤكل. يؤكل. أوكي. السمك يؤكل. يؤكل. مريم بقراية الكتابة. مريم تقرأ كتابا. مريم تقرأ الكتاب. الكتاب. كتابة بياشي القرية. الكتاب يقرأ من مين؟ من قبل مريم بيت مريم. الكتاب يقرأ. لا يقرأ. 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 لماذا لا أدري. يقرأ. يقرأ. شيم مطاولة وجتة. شيم اسم كان يلعب. مطاولة وكان يلعب كرة القدم. جتة بشتة ومطولته. كرة القدم كانت تلعب من قبل من؟ من قبل شيم بيت شيم. تميمة كشاتي وخلوة. تميمة أيضا هو اسم. تميمة جائز التميم بالعربي مأخوذ منها. تميمة باللغة الأشورية يعني وديع. وديع بالعربي. تميمة كشاتي وخلوة كل يوم. تميمة يشرب الحليب. كان يشرب. شوف كان يشرب ليش هيك ما أعرف. كان يشرب الحليب كل يوم. خلوة كيبا إش وجتيا. الحليب كان يشرب. كان يشرب كل يوم من قبل من؟ من قبل بيت تميمة. من قبل تميمة. نيشا زوينة وبيتة. نيشا أيضا اسم. نيشا زوينة وبيتة. نيشا
كان قد اشترى بيتا. بيتا بيشة وزوينة. البيت كان قد اشتري. كان قد اشتري. من قبل من قبل نيشة، بيد نيشة. سرقس نشيوالي قديلة جوبيتا. سركيس نسي المفاتيح أو مفاتيحه، ليس المفاتيح، لماذا لا أدري. مفاتيحه في البيت. قديلة بيشوى منشية، بشوالة منشية، عفوا قديلة بشوالة منشية أو نشية جوبيتا. المفتاح أو المفاتيح، المفتاح كان قد نسي. كان قد نسي في البيت بيد سرقس من قبل سرقس. المفاتيح كانت قد نسيت، مد نسيت، كانت قد نسيت لكي ما نعطي الزمن الصحيح. لارسا لشتيلا خلوة. لارسا اسم بنت وهي اسم مدينة قديمة في بلاد النهرين. لارسا لشتيلا خلوة. لارسا لم تشرب الحليب. لارسا لم تشرب الحليب. خلوة لا بشلشتيا. الحليب لم يشرب. لم يشرب من قبل لارسا. أوكي. هنا النيالي لينا بقرايا الدرس. هؤلاء الأولاد لا يقرؤون الدرس. درس ليل بياشا قرية. الدرس لا يقرأ الآن. لينا بقرايا الآن لا يقرؤون. أوكي. الدرس لا يقرأ من قبل الأولاد. هذه كانت أمثلة للمبني للمعلوم والمبني للمجهول. توضيح: ليكن معلوما لديك أيها القارئ الكريم أن الفعل المتعدي وحده يأخذ مفعولا، لذا له وحده صيغة المجهول. فمن الخطأ الفادح أن نقول سرقون بشل دميخة، سرقون صار نايم. لا، ما ممكن. سرقون نامة. سرقون بشل دميخة، أو آشر بشل تيوة، مشيخة بشل قيمة، إشاعية بشل منوبية. لا نستطيع القول هذا يعني، بل علينا أن نقول سرقون دمخلة، سرقون نامة، لا نوم نام، لأنه نام شيء، نوم شيء ونام شيء آخر. نام لازم، ونوم هذه متعدي. سرقون دمخلة، آشر تولة، مشيخة قملة، إشاعية منوبيلة. ومعنى هاي طبعا سرقون نام، آشور جلس، المسيح قام، إشعيا منوبة، إشعيا النبي، إشعيا منوبة، إشعيا تنبأ. انظروا بالعربي تنبأ هي مبني المجهول يعني، لكن بالشوري لا، هي مبني المعلوم. نبيلة هو نبأ يعني أعلن بالمستقبل شو راح يصير. لأن كل من دامخ وياتي وقائم ومنابه هي أفعال لازمة، أي أنها لا تأخذ مفعولا ولا ممكن أن يكون لها المبني للمجهول. لكن نستطيع بالمقابل أن نقول سرقون بشل مدمخة. أوكي، هنا نستطيع أي سرقون جعل أن ينام، أو نوم. سرقون نوم. أوكي. آشور بشل متوى، آشور أجلس. أوكي. داود بشل مقمة، داود أقيم. لأن مدمخ ومت ومقم أفعال متعدية. أوكي. انتهينا من هذه الموضوع الثاني. نجي الموضوع الآخر، صيغة الأمر. من أنواع الفعل هذه. النوع الآخر صيغة الأمر. مبني المعلوم، مبني المجهول، خلصنا. هسه جينا إلى صيغة الأمر. صيغة الأمر زنابا قودة imperative بالإنجليزي. صيغة الأمر تشير إلى أمر صادر من شخص إلى شخص آخر أو أكثر، أو أشخاص
كثر. وصيغة الأمر تصاغ من جذر الفعل بالطرق الآتية. من جذر الفعل خلي أحمر، بعدين أحمر، بالطرق الآتية. أولا من الجذر الثلاثي. كيف نصيغ الأمر؟ من الثلاثي السالم. أولا إذا كان المأمور مفردا، إذا الأمر يصدر لواحد، فصيغة الأمر تكون بتسكين الحرف الأول من الجذر طبعا، وتغيير حركة الحرف الثاني إلى رواخة. أي من بارش، هذا جذر ثلاثي، بارش يفصل، يصير بروش، افصل، بروش. شو عملنا؟ سكننا الأولى، الحرف الأول، وأعطينا، قلبنا الحرف الثاني إلى رواخة، من زلامة إلى رواخة، بروش، أعطينا له رواخة، حركة، نغير حركة الثاني إلى الرواخة، بروش، وخلينا البقي الآخر كما هو، الحرف الأخير كما هو، ساكن هو بالأصل. بروش. داوق، داوق عفوا، داوق يعني يمسك، يصير دوق، امسك، دوق. شاتق تصير شتق، شتق من شاتق. كتو من كاتو. أوكي. لكن لو كان المأمور جمعا، يعني الأمر صادر لنا كثيرين، فيكون بتسكين الحرف الأول وتغيير الثاني للرواقة كالمفرد، ولكن نضيف بإعطاء حركة رواخة للحرف الثالث. الثالث ما يبقى ساكن، لكن هو أيضا يأخذ حركة رواخة أيضا، ونضيف حرف نون ساكن في نهايته. أي يصير بروشن من بارش. بارش كان إذا كان الأمر لواحد هنا مفرد بروش، هنا يصير الجمع بروشن. وأيضا دوق، بدل دوق واحد، دوق كثيرين، امسكوا. شتوق بدل شتوق للمفرد، شتوق للجمع، اسكتوا. كتو بدل كاتو، بدل كتو عفوا، كتو من كاتو، يعني اكتبوا. انظر الفصل 12 لوح رقم 1 عمود 6، تجدون في هذه الثلاثي السالم صيغة الأمر للثلاثي السالم. من الثلاثي المعتل. طبعا المعتل هو قلنا 7 أنواع، يكون كما يلي. المعتل الأول إذا كان الحرف الأول هو معتل في الجذر، يكون بحذف الحرف الأول، هذا المعتل، والباقي كما في السالم نفس الشيء، يعني نعطي رواخة للثاني ولا هذه. فيصير مر من آمر. آمر هو الجذر المعتل الأول، اليب في البداية، تسكن، تروح الألف ما تسكن إنما تلغى، تسقط، نحذف، تحذف، ويصير مور. الثاني ياخذ رواخة، والثالث يبقى هذه، هاي المفرد إذا كان المأمور مفردا مور، وإذا كان جمعا مور، نفس الشيء مثل السالم البقية. فقط الفرق هو أنه الأول بدلا من أن يسكن فيحذف بالكامل لأنه معتل، مور مور. وهذه إحدى الأسباب التي نعتبرها معتل هذا أو مريض أو ناقص الحرف، لأنه يقع مثل ما قلنا في ملاحظة بالفصل الأول عندما تحدثنا عن الأحرف. سوق، آسق الجذر معتل الأول، صيغة الأمر للمفرد يكون سوق، وللجمع سوق. توون لياتو، جذر ياتو يجلس، تو للمفرد، توون للجمع. وهذه تقدر تشوفها أيضا نفس العمود، نفس المكان اللي لا العفو في لوح آخر. هذه لوح، هذا لوح رقم 1 هو للثلاثي السالم. لوح رقم 2 عمود 6 أيضا نفس العمود، لكن من نفس الفصل 12. أوكي. من معتل الوسط، إذا كان الجذر في نوع الحرف الثاني يكون حرف معتل معلول، يكون بتغيير حركة الحرف الأول إلى رواخة، وحذف الثاني
أي المعتل، والباقي كما في السالم إفرادا وجمعا. أي قم من قائم، الثاني هو معتل، شو يصير؟ الثاني يحذف، المعتل يحذف، ويأخذ الأول يأخذ رواخا بداله، والبقية يبقى الثالث كما هو مثل السالم. والجمع مأمور الجمع إذا كان قوم، قوم قوم، نضيف الرواخة لهذا الساكن الأخير مع نون ساكنة بالنهاية. خور من خائر يصير خور للمفرد، خور للجمع. انظر انظروا. شوب شوب من شائب، شائب يعني يمسح، يمسح، فللمفرد يكون شوب امسح، للجمع شوب امسحوا. وهذا تجده في اللوح رقم 3 الفصل 12. من معتل الآخر إذا كان حرفه الأخير معتلا يكون بتسكين الحرف الأول مثل السالم، وتغيير حركة الثاني إلى خواصة. هنا الفرق، في السالم كان إلى رواخة، هنا الخواصة تصير، وحذف الثالث المعتل. شوفوا دائما الحرف المعتل يسقط، يحذف في صيغة الأمر، وحذف الثالث أي المعتل، هذا في حالة المفرد. أما في حالة الجمع فإضافة إلى الإجراءين، هذين الإجراءين، يضاف طبعا المقطع مون، يعني ميم ساكي، ميم رواخة ونون، مون إليه، فيصير من قارئ معتل الآخر، قارئ يقرأ، يصير للمفرد قري، شوف ألا بتروح، وهذه ريش الثانية تأخذ خواصة، حركة خواصة قري، وبالجمع قري من، حط هذا المقطع من، ميم وخانون، قريم. من شاتي شتي شتيم، من داري دري دريم. قارئ يعني يقرأ، اقرأوا، شتي شتيم اشرب اشربوا، دري دريم اسكب اسكبوا. اوكي، وهاي طبعا باللوح رقم 4 راح تشوفوا كل الأنواع الفعل المعتل الأخير صيغة الأمر. من معتل الأول والوسط، إذا كان الأول والوسط أيضا اثنينهم معتلين، يكون بتغيير حركة الحرف الأول إلى الرواخة، الحرف الأول يصير رواخة، وحذف الثاني، والباقي كالسالم سواء في المفرد أو الجمع. أي وعندنا طبعا هذا من هذا النوع المعتل الأول والوسط عندنا فعل وحيد فريد مثل ما قلنا دائما، وهو فعل يائر، يائر ويعني يجرؤ، يائر، فيصير للمفرد يور، يور، هذا قلب سقطت، اليود الأولانية ما سقطت في هالحالة، هو شوية شاذ عن القاعدة. طبعا لو كان سقطت ما كان ممكن يبقى شيء من الفعل. يور، وللجمع يورون، يورون مثل السالم، ها، كتو كتوون، يور يورون. اوكي، وهي تجدها باللوح رقم 5 الفعل الوحيد في لوح هذا رقم 5 من الفصل 12 عمود 6. من معتل الأول والآخر يكون بحذف الحرفين الأول والأخير أي المعتلين، وتغيير حركة الحرف الثاني إلى خواصة في المفرد، وإلى وفي الجمع نضيف إضافة إلى الإجراءين، إجراء السابق نضيف مقطع من مثل المعتل الأخير إليه، يعني يابي، شوف حرف يابي هو المعتل الأول والأخير، فشي يصير هذا الأول يروح، والثاني والثالث أيضا يروح، والثاني يبقى فقط يأخذ خواصة في المفرد بي، فيابي يصير بي، بي، ومعناه يغبس، اغبس، يابي معناه يغبزوا، اخبز، وفي الجمع يكون بيمون، اخبزوا. كذلك من يامي يحلف،
يصير مي للمفرد، ميم للجمع. يعني احلف أنت وأحلفوا أنتم. أوكي. أما الفعل آتي، عندنا فعل آتي هو ينتمي إلى نفس الفصيلة هذه، معتل الأول والآخر، فهو شاذ إذ تكون صيغة الأمر فيه بحذف الحرف الأول فقط، يعني الأخير ما نحذفه، وتغيير حركة الثاني إلى سقابة بدلا من خواصة، إلى سقابة، مع الاحتفاظ بالحرف الثالث ساكنا. هذا في المفرد. أما في الجمع فيتم عن طريق حذف الحرف الأول المعتل وتغيير ثاني إلى زلامة طويل بدلا من سقابة، وقلب الحرف الأخير إلى يود ساكنة، وإضافة المقطع من. شوية هون إجراءات كثيرة. فبالتا تا من آتي المفرد إذا كان الأمر موجه للشخص واحد يكون تا، تعالى، تا. وجمع يكون تيمون، شي يصير زلاما بدل سقابة، الحرف الأول يحذف، الحرف الثاني ياخذ في المفرد سقابة، في الجمع زلامة طويل، والثالث هذا يقلب إلى يود، تيمون، ويضاف من، هذا تيمون. وهل النوع راح تشوفه في اللوحة رقم 6، يعني معتل الأول والآخر. من معتل الوسط والآخر والنوع السابع من المعتل، الفعل المعتل، يكون كما في معتل الأخير بالضبط. خيم من خاي، خاي معتل الوسط والأخير. الأخير فقط يحذف، الثاني الوسط يبقى، بس شي يصير ياخذ خواصة بدلا من رواخة كما في السالم، فيصير مثل المعتل الأخير، يصير خيم، نضيف لهذا من، الإي لا إيه، الإيمون، خيم من خاي، يعني عيش، عيشوا، احيوا. الإيمون يعني ارثي، ارثوا، رثى يرثو، رثى الميت، ارثي، ارثوا. وهذا تجدها النوع من الأفعال تجدها في اللوحة رقم 7. ثانيا من الجذر الرباعي، هاي كان من الجذر الثلاثي سواء كان سالما أم معتلا بأنواعه السبعة. هنا ثانيا نجد كيف نصيغ صيغة الأمر من الجذر الرباعي. من الرباعي السالم أولا يكون بتغيير زلامة طويل للحرف الثالث إلى زلامة قصير، وترك الباقي كما هو. هذا فيما إذا كان المأمور مفردا. أما إذا كان جمعا فعلامة على تغيير حركة حرفه الثالث زلامة قصير كما في السابق، تعطى حركة رواخة للحرف الأخير مع نون ساكنة. أي همزم هو فعل رباعي، شوف جذر رباعي، همزم عنده الحرف الثالث عنده زلامة طويل، همزم، يصير زلامة قصير في المفرد همزم. ويكون إذا كان مأمور جمع يكون همزم من، همزم من، الحرف الأخير هذا بدل أن يبقى ساكن يأخذ حركة رواخة ويختم بنون ساكنة، همزم من، همزم، همزم، يعني تكلم، تكلموا. خل نون من خل، خلين، خل، يصير هاي زلامة قصير بدل طويل. وخل النون بالجمع، النون هذه الساكنة تأخذ رواخة مع نون أخرى أخيرة ساكنة. وخل النون يعني تقوى، تقوى، تقووا، يعني صيروا أقوياء، صير قوي، صيروا أقوياء، تقوى، تقووا. خربس، خربسن من خربس، خربس يعني يدفع، خربس ادفع، خربسن ادفعوا. مقم، مقم من مقم، مقم، يقيم، يقيم، هذا فعل متعدي من قام يقيم، يصير مقم للمفرد، مقم للجمع.
أوكي. وهل نوع من الأفعال الرباعية السالمة تجدها في لوح رقم 8 وعمود 6 لصيغة الأمر. أما من الرباعي المعتل فيكون كالآتي، وتجدهم هاي كل أنواع في اللوح رقم 9. من معتل الأول أو الثاني أو الثالث، رباعي عنده 4 حروف، فسواء كان الأول أو الثاني أو الثالث نفس الطريقة، يكون كالسالم تماما. هاي إذا كان معتل الأول أو الثاني أو الثالث فيكون مثل السالم، يعني أخر من أخر يؤخر، هو كلام مأخوذ من العربي كلمة، وعدنا أيضا الكلمة الأصلية لها عرقل راح نشوفها، أخر، فهذه شو اسمه معتل الأول ألف، أخر رباعي. هذا ليش؟ لأنه يبدأ بالتاخة، فالثاني هو مضاعف، فيصير 4 أحرف من بدل 3. أخر مثل السالم بالضبط. مميل من مميل، وهذا معتل الثالث، مميل، يصير مميل لون. مزيد. أما لو كان الجذر ميميا فعندها نقوم بتسكين الحرف الثالث في الجمع نسكن الحرف الثالث، أي مآخر هذا ميم، من أخر نعمله ميمي فندخل عليه ميم ساكنة، تعرفون شايفي هذه قبل الوقت، فيصير مآخر، آخر، بدل فقط يتغير الزلامة الطويل يصير زلامة قصيرة، آخر، وبالجمع مأخر، شوف يسكن الثالث. هذا فرق بين من السالم، من الرباعي السالم. الفرق هو هنا بالجمع فقط، بدلا أن يبقى الثالث بزلامة يكون يسكن، مأخر، ما نقول مأخر، لا مأخر. ميقر من مياقر، يكون ميقر. أوكي. من معتل الأول والآخر، لو كان الأول والآخر معتل أو معتل الآخر، اثنيناتهم كان سواء الأول والآخر أو فقط الآخر، يكون بقلب الحرف الأخير المعتل إلى يود مع إعطائها حركة خواصة في حال المفرد، وبالجمع علاوة على هذه نضيف المقطع مون. دائما المعتل الأخير حتى في الجذر الثلاثي شفنا إذا كان في الآخر معتل أيضا دائما نعطي هاي المقطع مون في حالة الجمع، تمام. فيصير أردي هاي معتل الأول والأخير، فيصير أردي للمفرد، أرديم للجمع. أردي يتخثر، فتخثر وتخثروا، أيها الحليب تخثر، وأيها الألبان تخثروا. طبعا ما فيه استعمال كثير بالواقع، المهم قاعدة يعني، بس هنا موجود. ألضيم من ألضي يعني يكذب أو يخدع أو يخدع، ألضي يخدع أو يكذب عليه، يعني يخدع. فيكون الأمر للواحد ألضي، وللجمع ألضيمون. ألضي لهذا معتل الآخر، قلنا معتل الأول والآخر أو فقط معتل الآخر، فهذا معتل الآخر، فيصير يأخذ زلامة خواصة هنا، هذا يتحول إلى يوت وخواصة. ألضي صربيمون، العفو، هذا يحذف الأخير، والثاني يأخذ حركة خواصة، فيكون بالمفرد ألضي وبالجمع ألضيمون. صربي يصير صربيمون،
وصربي صربيم يعني تسربل، وتسربلوا، تسربل بالدم، صربة صربوية، أو تسربل بالطين. صربي تسربل تسربلوا. مشاني مشانيم، وهذا طبعا ميمي. مشاني من مشاني هنا معتل الآخر أيضا وميمي، فيكون نفس مشاني مشانيم، نفسه مثل الأول. أوكي، هنا الآن انتهينا من أصناف الفعل أو أنواع الفعل. شفنا المبني للمعلوم أو الفاعل، مبني للمجهول، وأيضا صيغة الأمر وكيفية صياغتها كلها. أتوقف هنا في هذه الحلقة لأنه حتى أبدأ الحلقة القادمة بتصريف الفعل، وهو طويل جدا الموضوع، يمكن حلقة واحدة ما تكفي له. هنا أتوقف أيضا، وإلى أن ألقاكم في الحلقة القادمة، أستودعكم الله وأتمنى لكم أوقاتا هانئة.